خلال فترة الحمل يجب على كل حامل اختيار الأطعمة الصحية والمفيدة والامتناع تماما عن الأطعمة المضرة وعديمة الفائدة. لذلك اخترت لك مكونا أساسيا يجب أن تتناوليه بشكل منتظم وأن يكون مكونا رئيسيا في نظامك الغذائي، ألا وهو زيت الزيتون. فزيت الزيتون له فوائد مذهلة للحامل والجنين كذلك، إذ أنه يعزز تطور الجنين، وبفضل الأوميغا 3 الموجودة في زيت الزيتون فإنه يعمل على التطور المبكر لرضيعك. كما أن الأحماض الدهنية التي يحتوي عليها زيت الزيتون تلعب دورا حيويا في الحفاظ على صحة قلب جنينك وتحسين وظائف المخ، إضافة إلى أنه يحسن بشكل إيجابي من طول ووزن الطفل الذي لم يولد بعد. زيت الزيتون كذلك هو مصدر غني بفيتامين A، وتضمين هذا الزيت في نظامك الغذائي سيساعدك على بناء مناعة قوية. كما أن فيتامين A هو مفيد للبصر والذي سوف يحسن من صحة عيون الطفل والأم معا. وزيت الزيتون هو آمن للغاية أثناء الحمل وليست له أي أضرار، إلا أنه يجب تناوله باعتدال، لأن الإفراط في تناوله قد يزيد من الوزن لأنه مليء بالسعرات الحرارية.